السلام عليكم. بربي جيت نحب نقابل السيد الوزير، كان ممكن. ثم شكون يحب يقابل السيد الوزير؟ نحب نشكرك برشا سيد الوزير على انك استقبلتني في بيروك. نعرف اللي انت راجل مشغول ياسر، وان شاء الله مانيش باش ناخذ برشا من وقتك. سيد الوزير، اكيد انت ما يخفاش عليك، اما انا زدت جبت لك وثائق ماذا بيا كنت تطلع عليها. عندنا الوثيقة هي. لا، هذه مش نتاع موضوعنا اليوم، هذه نتاع تبرورة، ما نعرفش تتفكر ولا وقت قعدوا يردموا في البحر 10 سنين ومن بعد مشاو خلوها. الوثيقة هذه لا، هذه نتاع المستشفى الجامعي وقت قالوا مش يبنيوها ومن بعد يظهر لي نساو ولا مش مشكلة. سيد الوزير، هذه مش مشكلتنا اليوم. عندنا هذه، ايوه، لا، حتى هذه ماهيش هي الوثيقة. سيد الوزير، هذه وثيقة السياق وقت قالوا مش سكروها خاطر تلوث في البيئة ومن بعد ما سكروهاش، يظل يستناو في العباد حتى تكمل تموت ومن بعد هكا في المرة منهم يسكروها منهم يجيبوا عباد جدد. هي الوثيقة سيد الوزير، صفاقس 2021 الألعاب المتوسطية. شكون انت؟ استعملوني. سيد الوزير، انا جيتك باش نشوف كيفاش باش تدعموا صفاقس باش تحتضن الالعاب المتوسطيه 2021. صفاقس؟ والله مش غريب عليا الكلمة هذه. شي نوع نتاع شوكولاتة؟ لا لا سيد الوزير، نحكي على هذيك صفاقس اللي في وسط تونس، او كي تابعه هي تابعه تونس. اي هي تابعه تونس سيد الوزير. ماهيش نوع نتاع شوكولاتة. مالا ما تطلع كاين ماركة نتاع تليفونات. ها؟ لا لا لا، الالعاب المتوسطيه، الالعاب المتوسطيه. والله حتى انا ولدي شمس الدين عنده برشا لعب، ديما يحب يلعب. سيد الوزير، ما هيش لعبه راهي هذه، وانت قاعد تلعب بالحلم نتاع العباد الكل. يا اخي وقتاش مش تفهموا اللي هذه ماهيش This is Sfax! بلاد العجايب والغرايب. والله العظيم شيء غريب. وبلاهي الفاز اللي عملتها علو ان شاء الله ما تفهمش لي انا نتاكي في الوزير direct، واذا كان فما شكون فهمها بالغلط والله نحب نقول له من كل قلبي هي calculatrice اقسم بها، ومانيش نحكي باكي لغة صفاقس يا التهميش هذاك الكل نعرفوه وحفظناه، وهذاك هو الواقع نتاعنا malheureusement. ويظهر لي ما طلبناش عجب كي طلبنا من الوزير والمسؤولين انهم يخدموا خدمتهم اللي normalement يخدموا لمصلحة البلاد. البلاد كاملة راهي مش تستضيف الالعاب المتوسطيه بغض النظر على انها مش تصير في صفاقس. ايه ريت احنا 2021 ما احناش حابين نستضيفوها خاطر الامكانيات ما عندناش. ريت قداش مستقبلنا واضح وسمحه، وان شاء الله اي واحد يوصل له ال message هذايا ولا سمع بصفاقس 2021 يحاول يدعم باللي يجي وباللي يقدر، مش على خاطر صفاقس، راه على خاطر بلادك. وتو يا سيد الوزير، how you doing؟